اهلا وسهلا فيكم عنا بجنوب بقانا بضيعة المسيح اللي عمل فيها الأعجوبة الأولى اللي حول المي لخمر. نحن اليوم رح نستقبلكم بتعاونيتنا اللي هي تعاونية للتصنيع الحرفي والزراعي بقانا، العائلة المقدسة اللي بتتألف كلها من سيدات ربات منازل وصبايا. نحن منتجاتنا كلها حرفية وزراعية. الحرفية رح فرجيكم عليهم بعد شوي اللي كله شغل ايدينا، والزراعية اللي هي المنتجات اللي نحن بنزرعها وبنصنعها عنا بالتعاونية مثل الفريكة، البرغل، القمح. السنة كمان طورنا زراعاتنا، بلشنا بالزعتر. نحن كنا نعمل زعتر بالأول بس نجيبه من السوق. السنة زعتراتنا رح يكونوا من الأرض اللي نحن زارعينها، وبالإضافة زرعنا سماق وسمسم كمان السنة، يعني زعتراتكم كلهم من عنا. وشغلنا كمان رح يكون هو موجود الكيترينج اللي هي المعجنات، الكباب، كل شيء بيختص بالولائم والمأكولات التراثية. نحن الزراعة تبعتنا كلها عضوية، ما بنستعمل أي شيء بالأرض، بنزرعها بنجيبها على التعاونية مدروسة خالصة منظفة، يعني القش عن الحب بنجيبه على التعاونية. الستات التعاونية بيهتموا فيها، بينقوها من الأوساخ من كل شيء. بتنسلق عنا، نحن بنسلقها، بتتنظف من بعد السلق كمان، وبتتنشف بطريقة سليمة وصحية، ما بننشفها على الأرض مثل زمان. عنا كمان آلة تنشف الحبوب. من بعد ما ننشفها كمان بنرجع بننظفها، بركي زامت شي حجرة أو شي، نرجع من بعدين بناخدها بنجرشها وبنرجعها على التعاونية كمان، بننظفها وبنغربلها وكل شيء، وبنفصل الحبوب عن بعضها. وحتى الصاج اللي نحن بنعمله من قمحاتنا بنطحن الطحين وبنستعمله للصاج وللخبز ولكأي شيء بيحتاج للطحين. فكرة تعاونيتنا نحن بلشت كجمعية، ما خصنا لا كنا عنا علم وخبر بالتعاونيات ولا أي شيء. بلشنا جمعية على أساس نعمل شيء بهالجمعية. التقينا بعدين بقطايب الريف وشافوا شغلنا ونصحونا إنه نحن ليه ما بنألف تعاونية نسائية بما إنه عنا شغل حرفي وشغل كله حلو. فبلشنا أول شيء ب 11 ست بال 2011، بلشنا ب 11 ست وصرنا نشتغل على الحرفة. أول شيء على الحرفة بلشنا. بال 2013 لقينا إنه في طلب على المنتجات الزراعية، بس حبينا نتميز نحن بمنتجاتنا، ما حبينا نفوت بالمونة اللي كتير تعاونيات عم تشتغل فيها. حبينا نعمل زراعة نحن نزرعها ونحن ننتج منتجاتنا. بالإضافة انشهرنا وتميزنا بالكعك بزعتر اللي بنحط فيه الزعتر الطبيعي. 2013 عدلنا القرار تبعنا وعملناه حرفي وزراعي. بلشنا ب 11 صرنا ب 13. السنة انضم لنا 3 صبايا كمان، صرنا بال 16 صبية وست. ومثل ما قلت لكم كل منتجاتنا نحن بنشتغلها بالبيت بالتعاونية اللي بنقول له البيت أكيد، وكلها طبيعية 100%. فرجيكم على أعمالنا الحرفية. نحن أول شيء كنا نشتغل أعمال حرفية تقليدية اللي هي للطاولات شراشف، فساتين تياب للولاد كذا. 3 سنين تقريبا طلعت فكرة الألعاب اللي عم بتشوفون حد منكم، وأكيد اتطور وما بلشنا هيك. بلشنا بالألعاب لأنه حسينا إنه الأهل أكثر شيء عم بيروحوا صوب الألعاب اللي هي صحية للولد، اللي نحن عم نشتغلها بخيطان قطن مثل ما شايفين. خيطان قطن يعني ما بتعمل ألرجي للبيبي، بتنغسل بالغسالة بيرجع بيلعب فيها، ما بتأذي. وحتى السنة بلشنا نشتغل على الألعاب اللي بتركب لها شعر، حتى عم نشتغل ألعاب بيبعتوا لنا صورة الشخص وبنشتغل على صورته قد ما فينا نطلع البروفايل قريب للشخص اللي هو بعت لنا الصورة. جيني هي من طحين القمح اللي بنزرعه نحن بالأرض، بنطحنه وبنعمل خبز مرقوق، مناقيش اللي بدك اياه. نحن مثل غيرنا، مثل كل التعاونيات او كل المحلات او كل لبنان اللي تاثر بجائحه كورونا، بالوضع الاقتصادي، بكل شيء اللي نحن عايشين فيه هلا. بس نحن اصرينا نضلنا مكملين بشغلنا بزراعاتنا،
ولو يمكن ما عادش في ربح مثل الاول، لانه كل شيء مواد اوليه غليت، الخيطان كل شيء غلي، حتى الزراعه تنزرعها لنجيب حدا يهتم فيها عم بيكلفنا زياده. بس نحن اصرينا نكمل ويضلوا الستات مكملين بالشغل ويضل في حركه بالتعاونيه ويضل ينباع المنتج عندنا ولو ربح قليل، بس انه يقلب المنتج ويمشي الحال. هلا اغلبيه منتجاتنا عم تنباع مباشر، حدا بيتصل فينا مباشر، واونلاين عندنا صفحه على الانستا، عندنا صفحه على الفيسبوك كمان. فينا نقول 80% من المبيعات عم بتكون بواسطه الانستا والفيسبوك، وعم نكمل ان شاء الله ورح نضلنا مكملين. واكيد بهالمحنه كان في حدا واقف حد مننا تيساعدنا نخفف شوي كلفه العمال اللي عم تشتغل الاعمال اليدويه. نتشكر UNDP على مجهودها وعلى مساعدتنا على كل شيء قدمت لنا اياه، واكيد للمستقبل وللتقدم ان شاء الله. ومن المنتجات اللي نحن بنشتغلها في عنا رقاقات، هيدي بيتوصى، اكيد هلا بيرجعوا بيتعلبوا بطريقه لانه مشغولين جديد. هيدي الرقاقات، وفي كمان الكبابه، كباب، في بلحمه، في بجبنه، في بخضره، وبالاضافه لاشياء ثانيه معجنات واشياء ثانيه بنشتغلها كمان على الطلب. هيدي وكله مثلج عنا، يعني في يطلب الشخص وهيدا. صفحتنا على الانستا هي هولي فاميلي LB، على الفيسبوك هي العائله هولي فاميلي العائله المقدسه. رقم التليفون 71 71 23 15. اي حدا ان كان حرفي او زراعي قادر يتصل ويتامل له، حتى عندنا خدمه الدليفري. يعطيكم العافيه واهلا وسهلا فيكم عنا بحاريس بتعاونيتنا، تعاونيه العمال للتصنيع الغذائي. البصل بعده مش ناعم، عم نشمسهم مشان نرجع نطحن. نحن قلنا من 2005 قلنا بتأسس التعاونية وبلشنا الشغل. نحن 24 ست وبناخد مونتنا من الضايعة وبنشتغل كلها مونة بلدية، يعني بنحاول انه نفيد اهل الضايعة ونفيد الستات اللي هن عم يشتغلوا، والمنطقة كمان حوالينا مثل السماق، مثل البرغل، مثل اللبن لنعمل كشك، كله هذا بناخده من الضايعة. معناته انت عم تفيد شريحة كبيرة من المجتمع. وبعدين عم نشتغل كله نظيف وصرنا معروفين واستمرينا لانه شغلنا نظيف. تعاونيتنا مثل ما انتم برمتوا وشفتوا كله مرتب، كله نظيف، العالم عمالة بتحب شغلنا. نحن عنا مشهورين بالفريك أكثر شيء، نحن بنقول له الفريك. هلا الفريك عنا بينزرع بدك تقول بشهر 3 تقريبا، وبينحصر بشهر 6 يعني أو 5 حسب ما بتكون أنت زارع. بينحصر وهو أخضر، مش إنه أخضر ماي، بيكون بعد الحبة عم تلوي على الصفار. بنحصد، بنيجي بنزرع، بعد ما بنزرع بنحصدهم، بس بنحصد يدويا. بعد ما بنساوي القمح وبنحصده بنجيبه على التعاونية، أما بالحقلة بنشويه على المكان. بعد ما بنشويه بناخده على الدراس، بندرسه، بنجيبه. في عنا محمص ما بنشفه على السطوح. هذا اللي بيميزنا عن غيرنا، انه نحن ما عم نشوي على الارض لا يطلع فيه بحث، يطلع فيه عن الزفت مثلا بترول، يطلع فيه ازاز عن الارض. عم نشويه بمكانه، المكانه بتهر السبر على شيء يعني مثل لوح ألمينو. بعد ما بنشويه وبنجيبه بنشفه على المكانه، بنغربله لحتى يكون اذا كان في مثلا شوائب، في قش القمح، في طالع من الدراسه شعيري، قمحه، شيء كله بنقيه وبنجرشه. بعد ما بنجرشه بنوضبه. وعندنا كمان الزعتر من منتوجاتنا اللي كتير مهمه، لانه الزعتر بنجيبه من البريه، بيطلع كل سنه مثلا باول بشهر 5 بنبلش نقطف الزعتر. هالستات اللي هن بيقطفوا صاروا يعرفوا انه التعاونيه بتاخذ مثلا منتجاته. بالاول كانوا اذا جابوا كيلو، جابوا 10، جابوا 5، ما يقدروا هن يصرفوهم.
صاروا يعرفوا انه في تعاونيه مثلا، بيجيبوا الزعترات تقوم قايلين اسمائهم عليهم انه هولي نحن بدنا نبيعهم. عمال والسماء بناخذوا من الضايع. هذه كمونة بندورة. كمونة بندورة نحن بناكلها بالجنوب، بس بنعملها أكلة مثلا ناكلها دغري، ما بنجففها أو مثلا صارنا نبعتها لبرية لبنان أما ياخذوها على المنتزهات، مثلا اللي بده يروح على البحر، اللي بده يروح على النهر. فهلا هي الكمونة عبارة عن برغل ناعم، وبنحط له تحويجة الكبة ورب الفليفلة ورب البندورة البلدي، كله بلد. نخلطها وبنجففها، عنا مجفف هيك بتصير جاهزة، يعني بتقعد سنتين مثل البرغل ولا بتنتزع. وأكلي كتير صارت مشهورة بكل لبنان، كنا نبيع منها كيلو نص كيلو. هلا اسم الله لك عنا طلبيات يعني كتير مليحة. بالإضافة لهيك صاروا عم يطلبوا كمون اللي بناكلها مع اللحم النية. هذا هون البابوني، يمكن الكل بيعرف شو هو البابوني. هذا كله بنخلطه نحن بالزهورات. هلا هي هون هذا اكليل الجبل كمان، هذا بنقطره وبنحطه للزهورات من هيك شيء. بنجيبه من الضيعة، بعد ما بنجيبه من الضيعة بنشفه على شراشف جوا بقلب البيت، عشان إذا بنحطه برا بيتوسخ بيتلوث. نظفناه عقب ما جبناه وشمسناه بننظفه. لا كيف بنعمل حتى ينعم منه العيدين ويتخفف. المكنة بتروح العيدين، بس نحن بنفضل انه كل شيء يكون جاهز ويكون نظيف، لانه احسن ما تيجي بدك مثلا اوقات بيكون عندنا هون الطقس رطوبي، نيجي نطحن السماء وهو على عيدين ما بينطحن معنا. بينما اذا كان منظف هيك مفروض هيك كتير هين علينا يعني بصير. هذا السماء البلد، هذا الزعتر مش عيدين وصل إلى الزعتر. نحن 24 ست وعم نعتز عمال أكتر، يعني في منهم مثلا عمال بيشتغلوا على الساعات، وفي منهم بيشتغلوا يوميا غير الأعضاء. كمونة اللحمة هذه جاهزة، تاكلها كمونة مع اللحمة نية، بتحطها مع الفراك ليك عم نجففها بدل ما تعملها دغري مش قادر تاكلها. هلا ست البيت بتجيب اللحمة بتحطها لحدها دغري. هذا العرق بنحطه للزهورات، بيبقى هذا الورق نحن بنحطه للكمونة لتحويجة الكب. كبنك شايف كيف منظف، وما بنجيب الا ورد يعني درجة أولى نظيف. هذا الزعتر من دون تحويج، هذا الزعتر مدقوق، هذا مش محوج، هذا محطوط فيه بس السماء. هولي قرفة هولي نحن بنطحنهم، وإذا بدنا نعمل كمونة حار بضلهم هيك شقة. هلا بالنسبة للجمعيات اللي هي عم تدعمنا نحن عم نستمر. أول شيء عم يأمنوا لنا عمال، عم يخففوا علينا اليد العامة، وثانياً عم يدعمونا شوي بمواد أولية. 70 927 069 وعندنا 07 325 303. هيك كمونة البندور هذه جاهزة للأكل، ما بدها إلا الخضرة. بدها مثلا بندورة حمراء بينخرطوا على السميدات، وبصل أخضر ونعناع خضراء، وبتخلطها بالزيت وبتاكل. بس بتحط لها شوية حار إذا أنت حبيت تاكل حار، وإذا لا بتتاكل بلا حار. وفي عنا الكشك، نعمل كشك. هذا كشك فقر إلقى الأكياس وترتيب ونظافة والحمد لله، يعني إنه كل شيء نظيف كل شيء مرتب. سمسم بلد كمان بنقيه وبنوضب. هاللي بده بكون جاهز، بس بده ناقصه الليبل بس مغربل ومنقى
وسمسم من الضايعة.